قبل الإخوان وقبل ما العالم دي كلها دور في المجتمع، الأحداث دي كانت بتحصل قبل كده ولا ما كانتش بتحصل؟ إيه اللي حصل في الزاوية الحمراء سنة 1981؟ حادثة في تعتيم كامل عليها وتشويه للي حصل فيها. الرواية الرسمية السادات نفسه لما الأحداث اتضخمت رئيس الجمهورية نفسه تطرق ليها. قال إيه بقى السادات؟ قال إن كان فيه عيلة مسيحية غسل غسيل وبينقط مياه وسخة على مسلمين فاتخانقوا فحصل مشاكل. ما حصلش طبعا. جاء بعد كده وزير الداخلية اللي جاء بعد كده أبو باشا سرد الأحداث القديمة بتقول إن تسعة أباط ماتوا في خناقات يعني وبتاع، لكن اللي حصل بجد إن في إشاعة طلعت تاني في منطقة الويلي والزاوية الحمراء إن المسيحيين بيشترين قطعة أرض كبيرة وهيعملوا كنيسة. يا نهار أسود على المصيبة، هيبنوا كنيسة وهيصلوا لربنا. شوف الفجر في منطقة مدروسة جوامع، فازاي الكلام ده يحصل؟ فطبعا الشباب الغيور، لا السلفي بقى ولا الإخواني، بقول لك الشباب العادي بتاع الأحياء من نفسه كده طلع حي على الجهاد ولا إله إلا الله، ويطالبوا وفضلوا ماشيين 3 أيام في حي الويلي ومنشية الصدر. وأنا عارف الأحياء دي كويس عارفها يعني. الويلي ومنشية الصدر والزاوية الحمراء ماشيين كده يعلموا على بيوت المسيحيين زي الدواعش، يعني قبل الدواعش ب40 سنة أو ب30 سنة بيروحوا بيعلموا على بيوت المسيحيين عشان يطالبوا بحرقة. وقد كان اتحرق 18 بيت وصيدلية ومحل تجاري، محل ذهب، واتقتل مش 9 81 قبطي. ايه اللي حصل بقى ساعتها؟ تيجي الدولة يلا يا كنيسة هدي المسيحيين شوية مش عارف ايه. طب فين الناس اللي عملت الأحداث دي؟ فين المئات اللي كانت بتطالب بقتلهم؟ ولا حصل لهم أي حاجة. روح للضعيف، أصل الأقباط ما بيشتكوش، انت بس تروح للبابا ولا روح لأي الأنبا والقمص والجماعة اللي هم بتوع الكنيسة دول كده ووشوشهم وقول لهم الوحدة الوطنية وعاش الهلال مع الصليب يا حبيبي وبتاع. انت تروح تتاتي السلفيين، تتاتي العنيفين، لكن الطيب اللي ما بيعملش حاجه، اللي بيقول لك انا بصلي لاعدائي. طب معلش مع احترامي لعقيدتكم، يعني انتوا بتصلوا لاعدائكم، امال احنا بنشد في شعرنا ليه؟ طب نحل الازمه دي. لما تروحوا انتوا تصلوا واحنا نصلي معاكم لاعدائكم، طب هنحل المشكله دي ازاي؟ انا بقولش نحلها بالكراهيه، ما بقولش نحلها بالسلاح طبعا لا، ولا بالعنف طبعا لا، بس لازم نتكلم عن المواضيع، لازم نفتح الملفات دي، لازم يكون في شجاعة من الطرفين. مش كل مرة الكنيسة تيجي وتقول لك أصل مش عارف إيه وفدى مصر واللي اتقتلوا فدى. ما ينفعش المنطق ده، لأن أنت لازم توقف اللي بيعمل كده عند حده، توقف الفكر اللي بيعمل كده عند حده. الفكر ده جاي منين بقى؟ عشان أوريك إن ده مش أول مرة يحصل يعني. 1952 قبل ثورة 52 حصل نفس اللي حصل في العريش ده في السويس. اتقتلوا ناس واتحرقوا ناس والمسيحيين، وخدوا جثثهم المحروقه حطوها في الكنيسه وحرقوا بيهم الكنيسه. وجاء بعد كده بعد ما الكنيسه اتحرقت وزير الداخليه في الوقت ده جاي راح للبابا كرولوس بيديله شيك ب5000 جنيه عشان ترميم الكنيسه. وبابا الكنيسه ساعتها قال له لا مش عايزين، ده برضه نفس المنطق بقى وفدى مصر ونطرمخ على الموضوع وما فيش داعي والحوادث دي كلها. وقفنا. الظاهرة دي حديثة يعني حصلت في القرن ده بس؟ لا مش حديثة ولا حاجة. خد عندك بقى وانا جاي معاك لورا. سنة 1776 كان فيه شيخ للأزهر اسمه الشيخ الدمنهوري. شيخ الأزهر، مش هقول لك بقى واحد بقى شيخ أي كلام، شيخ الأزهر الشيخ الدمنهوري كاتب كتاب مخطوطة اسمه الحجة الباهرة في هدم كنائس مصر والقاهرة. الكتاب ده جامع الأدلة ليه المسلم من حقه انه يهدم اي كنيسة مبنية على ارض الاسلام، وجايب احاديث صحيحة شيخ ازهر. لا تبنى كنيسة في الاسلام، حديث لا يترك دينان في جزيرة العرب، او لأخرجن اليهود والنصارى من جزيرة العرب، وكل قوانين اهل الذمة بقى اللي انت عارفها، ان المسيحي لازم يتحجم ويقف عند حده ولا يوقر في مجالس المسلمين وما يفرقش شعره من النص ولازم يربط زنانير على وسطه كده عشان المسلم يعرفه، ولو راكب حمار ومسلم معدي ينزل من على الحمار.
كل الإذلالات دي كلها اللي متاخده من آية حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. فأنت عندك أحاديث صحيحة وعندك قرآن بيقول الناس دول لازم تذلهم، لازم يعطيك الجزية وهو صاغر عشان عينيه ما تعلاش عليك. فيحصل ايه بقى ان شيخ الازهر يكتب ان هدم الكنائس جايز؟ زعلان انت؟ لا، باقي السلفيين اللي بيجي بعد كده ويطبق الكلام ده. هتقول ده الكلام ده من زمان قوي يا استاذ حامد، وخلاص ما عادش حد بيقول هدم كنائس، ما بيقولش هدم كنائس. لا، هقول لك بقى، شوف الاستاذ الدكتور احمد النقيب، استاذ التربيه في قسم في كليه التربيه في جامعه المنصوره، في سنه 2012 عمل إعادة طبع الكتاب ده الحجة الباهرة، وعمل له مقدمة بيحبذ فيها الكلام اللي مكتوب فيه. الأزهر بقى جه عمل ايه في الراجل ده؟ الأزهر يحبس إسلام البحيري ماشي، الأزهر يحبس ميزو ماشي، الأزهر منع بحكم الضبطية القضائية اللي واخدها سنة 2004، الأزهر منع كتاب الدكتور نصر حامد أبو زيد عن إصلاح الخطاب الديني. كتاب عن إصلاح الخطاب الديني كاتبه الدكتور نصر حامد أبو زيد، اتمنع سنة 2013 في عصر السيسي. يعني بعد الإخوان ما مشوا اتمنع الكتاب ده بتاع نصر حامد أبو زيد. لكن كتاب الحجة الباهرة في هدم كنائس مصر والقاهرة يعاد طبعه ويتنشر عن دار الفاروق، والناس تناقشه عادي، والناس تتعامل معاه بمنتهى الأريحية عادي خالص، ويتدرس في كتب الأزهر نفسه الإقناع في حل ألفاظ أبي شجاع لبتوع الثانوية العامة، بيتدرس لهم الكلام ده. لا تبنى كنيسة في الإسلام وتهدم، ولا بنيت تهدم، بيتكتب بهذا النص يعني. وكيف تتعامل مع المسيح، وازاي تزنق عليه في الشارع وتضيق عليه وتقرفه في عيشته، كل ده موجود في كتب الأزهر. فأنت جاي دلوقتي يا رئيس الجمهورية تقول له النبي تصلح لنا الخطاب الديني؟ فالقصة مستمرة. طبعا للأمانة شيخ الأزهر عمل 2004 فتوى، نص فتوى يعني، قال لك إنه يجوز بناء الكنائس في الإسلام إذا لم تكن تضر بالأمن القومي. أنا مش عارف يعني الكنائس هتضر بالأمن القومي إزاي؟ شيخ الأزهر مش واخد باله إن الجوامع هي اللي بتضر بالأمن القومي؟ إن الجوامع هي اللي بتعلم الكراهية؟ ان الجوامع هي اللي بتدعي؟ هم المسيحيين في كنائسهم بيقولوا اللهم يتم اطفال المسلمين، هم المسيحيين في كنائسهم بيقولوا لا تتخذوا المسلمين اولياء من دون الله، هم اللي بيقولوا اقتلوهم حيث ثقفتموهم، هم اللي بيقولوا قاتلوا الذين كفروا من اهل الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون، هم اللي بيقولوا كده؟ لا، الجوامع اللي بتقول كده. الجوامع هي اللي فيها الخطورة على الامن القومي. لذلك هو ده السبب ان انت عامل دلوقتي في وزارة الاوقاف الخطبة الموحدة، عشان انت خايف لو الناس اتكلمت عن الاسلام اللي بجد هيحصل ارهاب. ادي المنطق يعني. فحكاية ان انت ده بيضر بالامن القومي، ايه اللي بيضر بالامن القومي؟ قصة اضطهاد المسيحيين في مصر قصة طويلة جدا. احنا عندنا تاريخ رسمي غبي بيقول لك والله الأقباط دول كانوا مضطهدين من الرومان، وبعدين سيدنا عمرو بن العاص جه مصر حررهم من البتاع ده وعاشوا في رفاهية بقى وادهم حرية. لا، مش حقيقي. اقرأ بقى المخطوطات القبطية نفسها القديمة، اقرأ المخطوطات البيزنطية القديمة، اقرأ حاجات تانية غير التاريخ الإسلامي الرسمي. هيقول لك إن كان فيه ثورات الأقباط بيعملوها، إن من مساعة وصول عمرو بن العاص لإسكندرية والفسطاط إن الأقباط مش قابلين هذا الحكم، إن حصل في عهد المأمون 831 في عهد العباسيين ثورة اسمها ثورة الأقباط البشموريين، إن طهقوا من الضرائب المضاعفة، جزية وخراج وأكتر من المسلمين بيدفعوا، فتعبوا فجمعوا نفسهم وسلحوا نفسهم وحبوا إن هم يستقلوا بالدلتا ليهم. وكان لسه غالبية الدلتا كان معظمها مسيحيين. جاء جيش الأول بعته المأمون ما عرفش يخمد الثورة، جاء جيش تاني ما عرفش، لحد ما الخليفة المأمون بنفسه جه وعرف يخمد الثورة دي ازاي بقى؟ راح جايب البابا بتاع الكنيسة بتاعت الأقباط، تعالى
تعالى بقى يا عم الحاج مش عارف ايه، وعشا الهلال مع الصليب وسكت الجماعة بقى ومش عارف ايه وبتاع. فحصل الحل اللي بيحصل النهارده، يا كنيسة سكتي شعبك وابتدي يهجر المسيحيين من الدلتا. الدلتا النهارده هي افقر الاماكن اللي فيها مسيحيين، معظم المسيحيين هتلاقيهم في الصعيد. ليه؟ من التاريخ بتاع الثوره بتاعت البشموريين دول، شتتهم عن بعض، هجرهم تهجير قسري عشان ما نسمعش، عشان ما يتكتلوش، عشان ما يثوروش ضد الظلم اللي حاصل ضده. هو ده اللي بيحصل لحد النهارده. فانت تيجي تقول لي ظاهره جديده والاخوان هم اللي بيثوروا الفتن، لا، ده تاريخ من ساعه محمد ما قال يعطوا الجزيه عن يد وهم صاغرون، ما تغيرش فيه حاجه. عمر عبد الرحمن لما قال يجوز الغور عليهم وبتاع ده، كان بيتبنى ثقافه الغزو والقنص اللي الاسلام دخلها بلادنا العربيه. هو الاسلام كان بيجي يزرع ويعمل ويصنع؟ لا، هو كان بيجي ياخد الخراج. مصر كانت الخراج اللي عايش عليه الدول التانية. فلذلك مش بناء الكنائس هو اللي بيثير الفتن الطائفية، ومش الكلام عن احداث العنف اللي احنا بنعمله دلوقتي هو اللي بيثير الفتن الطائفية. الفتنة بتثار لما انت بتصمم انك ما تتكلمش عن الأسباب الحقيقية للأزمة والمشكلة، إنك ما تشاورش على النصوص اللي بتحرض على العنف وإنك تسميها باسمها. ميزو اتحبس عشان قال ما فيش حاجة اسمها حد السرقة. هو بيحاول يلمع صورة الإسلام برضو يعني، بس حتى دي صعب. ليه؟ لأن في نص من القرآن. طب نعمل إيه؟ ما النصوص دي عم بتدعو للكراهية. فالفتنة زي ما أنا قلت مش نائمة ولعن الله من أيقظها، لا، الظلم قائم ولعن الله من سكت عليه. هو ده المفروض تكون المكسيمة الجديدة اللي احنا نتعامل فيها مع الموضوع. وحكاية مش مصر اتعرت والفكر الذكوري بقى وعايزة ذكر ويجي ويحللها، لا، مصر عايزة مساواة، مصر عايزة مكاشفة، ان نواجه بعض بالحقيقة. عندنا كارثة، عندنا احتقان، ما عاقبش اللي انظلم واللي انضرب واللي اتحرق واللي انطحن عشان غلبان وما بيثورش. وما اقولش دايما الارهاب هو نتيجة للظلم، نتيجة للاضطهاد، نتيجة للظروف الاجتماعية، لان ما فيش حد مضطهد دلوقتي اكتر من اقباط العريش. هل انت تتخيل ان العريش، اقباط العريش، هيبقى منهم ارهابيين دلوقتي ويعملوا احزمة ناسفة ويولعوا في الدنيا عشان اتظلموا؟ هل اليزيديين عملوا كده بعد ما اتحرقوا وبعد ما اغتصبوا؟ لا، الارهاب سببه فكر نابع من اساس نصوص دينك، مش من تفسير العلماء لنصوص دينك، لا، من نصوص دينك نفسها. وطول ما احنا عمالين نلف وندور حوالين بعض ومش عايزين نعترف المصدر فين، عمرنا ما هنحله، لان المشاكل بتتفاقم والعنف بيزيد والارهابيين بيكسبوا ارض يوم بعد يوم. بعد ما كنا بنقول مش احسن ما نبقى زي العراق او سوريا، ابتدت ادي جزء من مصر كاملا بقى عراق وسوريا. سينا بقت خلاص عراق وسوريا. هنفضل ساكتين بقى لحد امتى؟ هنفضل نطرمخ لحد امتى؟ يبقى مش انا اللي بثير الفتن، اللي بيسكت عن الحقيقة هو اللي بيثير الفتن. نراكم في حلقة قادمة.